دونك في هاد لا فيديو ان شاء الله غنشوفو كاتريام فونكسيون ايزويل اللي عندنا في البروغرام. الوغ الفونكسيون ايزويل اللي عندنا دابا هي اف ديال اكس تساوي ا اكس على بويسونس 3. كيف ما لي فونكسيون ايزويل اللي قبل قلنا خصنا نكونو عارفين في الفونكسيون ايزويل خصنا نكونو عارفين طابلو دو فارياسيون ونعرفو نرسمو لا كوب. دونك بالنسبه لطابلو دو فارياسيون شنو غادي نديرو؟ بالنسبه لطابلو دو فارياسيون قلنا شنو كنديرو؟ اول حاجه دونك كنديرو في هاد الحاله هادي كنشوفو الا كان بوزيتيف كاينين حتى هنا كاينين دو كا بحال لي فونكسيون الاولين اللي درنا ديال بارابول ديال الشكل ديالهم لا كوب ديالهم اللي كتكون بارابول ولا ايبربول. الوغ قلنا كاينين دو كا الا كانت بوزيتيف بالنسبه لو دومين هو بالنسبه ل الا كانت بوزيتيف كتكون لا فونكسيون كرواسونت على كلشي. الوغ نديرو طابلو دو فارياسيون هو هذا تي في اف كتكون مونوطوني وحده. لي فونكسيون ايزويال الاولى فقط هي اللي كتكون كتفاري المونوطوني، اما الاخرين كلهم عندهم نفس المونوطوني. الاخرى اللي كاين في الدلتا كيكون مثلا كرواسون او دي كرواسون مثلا غاسين كتكون توجور كرواسون، وهذه كتكون الا كان بوزيتيف كتكون كرواسون يعني دائما كرواسون. هنا مول انفيني هنا بلس انفيني ايماج دو زيرو مثلا الا بغيناها هي زيرو هنا اف ما بغيناهاش ماشي مشكل. وبالنسبه لاكوب كيفاش كتكون هاد الفونكسيون هادي باش تعرفوا واحد المساله. هاد الفونكسيون ممكن فيريفيو فاسيلمون كو هاد لا فونكسيون هادي الي امبير. هاد الفونكسيون الي امبير علاش لو دومين هو ار سيميتريك بارابور هادي، وإلا حسبتي اف ناقص اكس غتلقاها هي ناقص اف دو اكس. فونكسيون امبير درناهم قبل، اللي ما شافش شي حاجه يرجع لي الفيديو اللي قبل مزيان. الوغ شنو كيفاش كتكون لاكوب دايره؟ كتكون بحال هكا دائما الا عوضتي هنا بزيرو غتلقاها هي زيرو اف دو زيرو هي زيرو. دونك كتكون كدوز من او اي فونكسيون الا عوضتي بزيرو لقيتي زيرو كتكون كدوز من او لان او لابسيس ديالها هي زيرو لو دوني هو زيرو دونك ابارتيان سي اف. الا كانت اف دو زيرو هي زيرو لاكوب كتكون دونك دايره بحال هكا. الا كانت كروسونت كتكون دايره بحال هكا والجهه الاخرى كتكون دايره بحال هكا. بالنسبه الا كانت ديكروسونت الا كان نيجاتيف كتكون العكس كتكون هنا ديفيرون دو زيرو. الوغ الا كان نيجاتيف ميمكنش يساوي زيرو. هما الفونكسيون ايزويل اللي كيعطيوكم كيعطيوكش يساوي زيرو لان كيساوي زيرو كتكون اف دي اكس ايكال زيرو كتكون كونستانت. الوغ اف هنا وإلا كان نيجاتيف كتكون العكس كتكون ديكروسونت. هنا ما كنديرو والو في الانفيني ما كنديرو والو ليماج دو زيرو توجور هي زيرو. لا بغينا نديروها ما بغيناش نديروها ماشي مشكل. بالنسبه قلنا لاكوب كتكون دايره بحال هكا حتى هي. الا لاحظتوا هنا الفرق بحال كنرسمو ديك بارابول غير هو كنرسمو بارابول في الجهه اللي الفوق دونك بحال كنرسمو بارابول جزء من هنا وكنديرو لو سيميتريك بارابور او. لاحظوا كيفاش لاكوب دايره بحال بارابول غير هي ما درناش التتمه ديالها درناها لتحت. هنا العكس هنا عاوتاني كنديرو في الجهه الاخرى كنديرو الجهه هذه وكنديرو المماثل ديالها في الجهه التحتانيه بارابور او كتجي لتحت بحال هكا. الوغ هادي هي السي اف. دونك السي اف ملي كتكون كيفاش دير تعرف واش السي اف واش لاكوب تكون دايره هكا ولا هكا؟ رسم في الوسط. انت الفكره ديال لاكوب تكون عندك دائما فين ما تسمع فونكسيون ايزويل فين تشوف فونكسيون ايزويل دايره بحال هكا مثلا 2 اكس اس 3 ولا 3 اكس اس 3 ولا 1 على 8 اكس اس 3 ولا شي فونكسيون بحال هكا. هذا الا كان بوزيتيف دونك لاكوب لا فونكسيون تكون كرواسونت. رسم الشكل انا مثلا ندير بحال هكا نكون عارف انا لاكوب دايره بحال هكا او هنا هكا او العكس. وكيفاش ندير باش نتذكر؟ نشوف غير لا مونوطوني هادي كيفاش دايره كنبدا من اليمين هادي نازله دونك لا فونكسيون ديكرواسونت، اما هادي لا فونكسيون طالعه دونك هادي كرواسونت. دونك الا كانت كرواسونت غنتفكر بان لا كوفا تكون دايره بحال هكا، والا كانت لا فونكسيون في هاد الحاله اوني دون سو كا ديكرواسونت الوغ هادي تكون دايره بحال الشكل الثاني. مزيان ناخذ شي اكزومبل. الا خدينا شي اكزومبل مثلا خدينا اف دو اكس هي ناخذ اف دو اكس هي اكس على بويسونس 3. ناخذ اف دو اكس هي اكس على بويسونس 3. شنو غتقول؟ قلنا دونك بالنسبه لو دومين هو ار فونكسيون راها امبير فونكسيون ماشي بيريوديك باينه حيت بيريوديك تكون كتعاود. دونك كنا عارفين عليها كلشي ما عندهاش فالور ماكسيمال يعني فونكسيون طالعه حتى لانفيني ما عندهاش فالور مينيمال ني با ماجوري ما كاينش واحد الحد الفوق ني با مينوري ما كاينش واحد الحد لتحت. الوغ دي هابطه حتى مول لانفيني نفس الشيء بالنسبه لنا. الوغ فونكسيون راه عارفين عليها كلشي فونكسيون امبير ني با بيريوديك. شنو بغينا نعرفو اخر؟ لا مونوطوني راه باينه لي زيماج كلشي باين. الوغ عرفنا عليها كلشي داكشي كتسمى فونكسيون ايزويل. الوغ on peut savoir tout autour de cette fonction. Alors f de x égale x3 x à la puissance 3. Donc df est r et on a a f
f est une fonction usuelle. دائما احسن نبقى نجبد هاد الفراز هادي est une fonction usuelle اولا سيكري سو فورم اللي بغينا افيك هنا شحال افيك ايكال 1 بوزيتيف دونك ندير تي في اف ديريكت بلا ما ندير طول فارياسيون اولا شي حاجه بحال هكا الا قال لك ديمونطري ما قالكش دغيسي الا قال لك غير دغيسي ديريكت دير الطابلو الا قال لك دير الطابلو ديريكت دير الطابلو ديريكت الا قال لك ديمونطري عاد ديك الساعات خصك دير لو طول فارياسيون دير ديك الخدمه الاخرى اللي كنا كنديرو في لي فونكسيون الاخرين من غير لي فونكسيون اللي هما ايزويل. الوغ شنو غندير دابا هنا قلنا لا فونكسيون غتكون كرواسونت لان ا بوزيتيف هنا اف. بالنسبه هذا السؤال الاول ديال دغيسي طابلو دو فارياسيون. بالنسبه لاكوب سي اف شنو غادي ندير نرسم غوبير يقول لك تراسي لاكوب سي اف. الوغ ندير الغوبير ندير بحال هكا وناخذ بعض النقط هذه فونكسيون امبير دونك نعرفها سيميتريك بارابور او هنا او مثلا هنا 1 هنا اي هنا جي ناخذ بعض النقط مثلا هنا 2 هنا 3 ناخذ واحد طابلو صغير ناخذ اف دو اكس وهنا ناخذ بعض النقط مثلا من الجهه هذه ليماج ديال 0 الا عوضنا هي 0 هذه دائما ليماج ديال 1 الا حسبنا هي 1 ليماج ديال 2 الا حسبتيها وعاودتي في هاد لا فونكسيون هذه حيت كنعوضو في هاد لا فونكسيون هذه الا عاودتي هنايا ب 1 اف ديال 1 وعاودتي هنايا 1 أس 3 هي 1 اف ديال 2 2 أس 3 هي 8 راه عطينا 8 هنا مزيان. الوغ ليماج ديال 1 هي 1 ليماج ديال 2 راه هي 8 دونك لا فونكسيون غتكون دايره بحال هكا ونرسمو سيميتري ديال هذا ليماج ديال موان 1 غتكون هي موان 1 وغتكون هابطه بحال هكا صافي كافي ناخدو غير نقطه كاع ولا جوج بارك. الوغ لاكوب غتكون دايره السي اف غتكون دايره بحال هكا. المهم الشكل العام خصك تكون عارفو. الوغ اون صافيت هنا. ميرسي دو فوتر اتونسيون. عاودو هاد لي فونكسيون ايزويل باش نضبطوهم مزيان وهادشي اللي كاين. هاد لي فونكسيون ايزويل هادو هما اللي عندنا في البروغرام بليس داك اللي دغوات داكشي راه ديال العمليات ديال التاسعه كاع هادوك ضروري نكونوا عارفينهم حيت كنحتاجوهم حتى في الفيزيك. ميرسي دو فوتر اتونسيون ونتلاقاو ان شاء الله في المره الجايه.